فين روبيو؟ وغبرتي علينا صاحبي. غير مع الوقت عشيري، مشيت السبيطار نزور واحد المرأة بنت الفاميلة، لقيتها محنة مسكينة. ياك ما كاين باس؟ غير خلي داك الجمل ساكت، ما بقى على من تسلم. حتى السبيطار صاحبي ما بقى يحمر الوجه. اش غادي نقول لك عشيري؟ شتي هاد الحيحة كاملة اللي كتشوفها نايضة في البلاد غير على قبل هاد المصيبة ديال الصحة. ودخلت للسبيطار شفت الناس واقفين بحال السردين، واحد مريض مسكين عطاوه rendez-vous عام عاد باش يشوفوه مالو. بصراحة هادشي ما بقاش يعجب، كل نهار كنشوفوا الناس باغا تفرقع من الداخل، كتموت غير بالفقصة. يعني بنادم غادي يبقى يتسنى نوبته حتى يتزاد عليه المرض ولا حتى يموت عاد يشوف الطبيب. ودي الطبيب هاد الساعة كاين غير ال sécurité هو اللي تيوري الناس شنو يديروا، تيوقف هنا تيشير هنا، المهم خدام في بلاصة الطبيب. عندك الحق عزوز، بصراحة هاد المسؤولين خاصهم يفهموا باللي صحة الشعب خط احمر، حيت بلا صحة ما كاين لا حياة لا كرامة. شوف روبيو، هادشي راه من زمان، دابا غير الانترنت ولا داكشي كيتفضح، ولكن ما حد ما كايناش المتابعة والمحاسبة، الناس غادا تبقى تعاني كيف ديما. عشيري الهضرة ما كتساليش، نوضو نتحركو، ما بقى ما يدار هنا. يلا نوضو نخرجو نبدلو الجو شوية، راه النهار دغيا كيسالي. اش نديرو دابا عزوز؟ نمشيو للدرب ولا نشوفو شي plan؟ واش ما سمعتيش الناس كيهضروا على داك السبيطار خاوي كيصفر؟ اش بان لك الا مشينا ليه؟ سبيطار خاوي؟ اش هاد الفيلم كتقول عشيري؟ يلا نمشيو نشوف. في الريمة راه راجع، والناس تفرتك وتقلب شحال عاشا، باغا تسمع مزيكا اللي دابا خارجة، باقي اللي ما فاهمين ناس طاجة، واللي يتزرع من الهيط راه دجاجة، ولات ما انت تفهم شحال من حاجة، ولا ما فاهم راسك ناقصة الصوجة، دمدومة جمعوا طويل بلا ما تعوجة، هنايا الراب. عزوز علاش الثقيل هكا؟ زعما السبيطار خاص تكون الدنيا عامرة. يمكن وقت الراحة مشاو يتغداو، او لا يمكن ما كايناش الخدمة اليوم. المهم ندخلو نشوفو شنو كاين. واش هذا سبيطار ولا abattoir؟ حتى الزومبي ما يجيش يتعالج هنا. واش كاين شي حد هنا؟ افينكم الخوت؟ السلام عليكم، مرحبا شحب بالخاطر. عليكم السلام. واش كاين غير انت؟ فين الناس اللي خدامين هنا؟ غير قول لي شنو خصك بالضبط، اش عندك باش مريض ولا جيتي تدق البرا؟ شنو خصني؟ انا داخل السبيطار باش نلقى طبيب ماشي sécurité. انا هنا كندير كلشي، كنحضي السبيطار، كنستقبل الناس اللي مرض، كندير حتى بيطا ديرو الدواء الحمر. 7 صنايع والرزق ضايع، بلاد كاملة وما فيهاش اطباء. شوف خويا، السبيطار من نهار تحل وهو هكا، الاطباء كيجيو غير مرة حيت ما مسالينش. الناس كيتقاتلوا في الطوبيسات والطاكسيات باش يوصلوا، ومنين يوصلوا كيلقاوك غير انت اللي disponible. اللي بغى يتعالج كيمشي للقطاع الخاص ولا يمشي للخارج، اما ولاد الشعب مصيرهم كيبقى بين يدين ال sécurité. الصراحة الصحة العمومية في المغرب في حاله انتحار، والشعب هو الضحية. الناس ولات كتموت حدا الباب. هادشي ماشي ذنب الاطباء، هادشي ذنب المسؤولين اللي خلاو الصحة تموت. ملي المواطن كيموت قدام باب السبيطار ما بقى حتى شي معنى الحياة، الداخل مفقود والخارج مولود. نتوما اللي كتفرجوا ديروا j'aime و abonnez وخليو شي commentaire زوين، بغيتو تفرجوا غير فابور. شنو طاري شكون جا الفوجة، تبع طرق الصح ما تبعش الموجة، اللي خالفني وقلب وما عاندش نجا، واللي يدق عليه نديرو ليه غنجة.